اهلا مرحبا بكم مشاهدينا الكرام، بث مباشر جديد من مدينة الدار البيضاء، وانا معايا اكبر وكال في المغرب بسم الله. المغاربة كاملين كيعرفوه وكيتبعوه، وخاصة عبر مواقع التواصل الاجتماعي. بزاف الناس كيطرحوا كيفاش بسم الله غيكون اكبر وكال في المغرب وكيفاش كيتعامل مع شهر رمضان. شهر رمضان اللي بزاف الناس كيجيهم الجوع، ونعرفوا بسم الله واش من الناس اللي حتى هما كيجيهم الجوع وسط النهار، وحتى ملي كيبغيو يفطروا باش كيفطروا، شنو الروتين ديالو في الفطور، كيفاش دير بزاف ديال الامور. بقاو معنا تسناكم تجمعوا ونبداو باش نعرفوا بسم الله واش بصح كيفطر بجوج كوكا ديال الحريره، 20 بطبوطه والبرارد ديال اتاي، واش بصح بسم الله هذا هو الروتين ديالو في الفطور ولا لا. بزاف الناس كيشوفوا تيقولوا لي زعما كيفاش المعدة ديالك كتسع لهذه الكمية كاملة ديال الماكله، كي كدير لها. هو سبق ودخل في مجموعة من التحديات على المباشر قدامكم. كل واحد كيدير شي endroit تيقول ليه الا قدرتي تكمل هذه الماكلة هذه غادي نخلص عليك كذا، الا قدرتي دير هذه، يعني مجموعة ديال les défis اللي او les challenges اللي كيربح فيهم بويسيلا عن جدارة واستحقاق، لانه قبل ما ندخلوا معاه في هذه المغامرة ديال واش تقدر تاكل، حيت يقدر ياكل اللي كيهضر معاه، ماشي اللي قال لي يكون. واليوم نعرفوا بويسيلا كيفاش داير في رمضان، واخا تشوفوا بحال هكا مقلق هو راه فرحان، دابا راه كتشوفوا بحال هكا ساكت، ولكن يمكن مع الجوع فتناكم تجمعوا. انت فرحان؟ انا فرحان، انا خصني واحد نفك واحد المشكل. صافي حنا غنهضروا على الماكلة وغنهضروا على المشكل. صافي نهضروا على الماكلة وغنحلوا المشكل. تنتمنى نفك واحد المشكلة غتحلها صافي. صافي كاين بويسيلا دابا بزاف الناس بغاو يعرفوا غتحل المشكل ان شاء الله، والمغاربة بغاو يعرفوا بويسيلا غيعرفوا شنو باغي ياكل ولا شنو كياكل ولا كيفاش كيدوز بعد الشهر ديال رمضان. بويسيلا مرحبا بك، كي كدوز شهر رمضان؟ والسلام عليكم، تحية قدمنا راسك السي بويسيلا. بسيلا، تحية للشيف تي في. انا ما نكذبش عليك، انا تيقول لك واحد الكلمه، هتسحر مزيان راه ما يضرك الجوع بالنهار، هتسحر مزيان. واخا نبداو من السحور، باش كيتسحر بويسيلا؟ انا تنتسحر ب 14 بطبوطه وعيطرو نص ساعة القهوه، شوية تقاوت شوية. شوية تقاوت. ما عليك، انا هادشي اللي كاين منا. واخا كتفكر شحال من بطبوطه بويسيلا كتسحر بها؟ نضرب 14. وباش كدوز هاد 14؟ 14 نديرو الزبدة، مرة الزبدة، مرة الجبن، وما نكذبش عليك مرة املو، ما نقولش لك شي حاجة، هذه هو الكلمة. يعني هذا هو السحور. هذا هو السحور. واخا كتصبر كي كيدوز النهار؟ قال لك واحد الكلمة، لا عمرتي الصندوقه، عمرتي الصندوقه اول الصباح ما يدرك لا الجوع لا والو. انا والله ما تيدرني الجوع، عمر الصندوقه. يعني انت لقيناك خارج عايش ضحك ناشط، غادي ونضحك مع بنادم ناشط. ارشد الوقت، هذا الوقت هذا خصك تضحك مع بنادم غادي وتنشط مع بنادم، ماشي دير بحالكم قمر وخرج قرون، خصك تضحك مع بنادم. واخا بويسيلا دابا تيجي الفطور، الفطور الناس كيقول لك القضية محكمة، انت كي كدير الفطور باش كتفطر؟ ما نكذبش عليهم، محكى ليهم هما، انا والله ما محكى عليا. شنو اللي تيقول لك انا محكى عليا مزيره عليا، غتبقى مزيره عليا طول الحياة. طلقها طلقها خليها تمشي، وتبقى مسيره لا مطيشه 260 البصله ديال هذا، وحتى كلشي غالي عليهم. وانا الحمد لله، الحمد لله انايا واكل شارب الله، واخا تلحق المطيشه 50 درهم الكيلو، البصله 50 درهم، بطاطا 50، واكل شارب هنا. وحنا تنتمناو يحيدوا هذا الشيء. واخا الناس كيقول لك بويسيلا عطينا الروتين ديالك باش كتبدا، شنو كتحط في الميده ديال الفطور؟ والميدة الحد نقد نحط انايا شي 3 كيلو تاع الحوت، شلاضه. انا ما شحال الشلاضه؟ قول لي الكمية. الكمية نقد نحطها شي 4 طباصل صغار تاع شلاضه، شوية الفريت، شي 2 كيلو 3 كيلو تاع الحوت. خصني نعيش انا، راه غدا نمشي للقبر، ولكن اللي عنده الفلوس وما عايش عيش، ويقول لك تقول لي كول، يقول لك الطبيب حيد لي الحوت، اللحم، الدجاج، وتكون الطبيب الكبير والله وكول ما عرفتي فين غادي توصل، وكول تصبح ميت. واخا بويسيلا، بويسيلا الطابله ديال الفطور ديالك قلتي لنا كاينه 14 بطبوطه، برارد ديال اتاي، الحريره تقدر تضرب كوكوط. ضرب انا 32 جبانيه وما يبقى فيا حال. 32 جبانيه؟ 32 ما بقى فيا حال. انا ما تنجبدش انا فورماتي ولا شي حاجة، خصني نعيش. واخا غدا ولا غدا نموت. شحال كتاكل في الفطور؟ طابلي يفطروا فيها 14 واحد تنضرب راسي انا بوحدك؟ بوحدي، خصني نعيش انا، غدا نموت شنو نخلي انا؟ يعني كتاكل شي لك واحد الكلمة، لك مرضي مع باك وامك، كنتي مرضي مع والديك، ما عمرك تخيب. صح. واخا ما تكون ما خدام ما خدام وما خدامش، تكون مرضي مع باك وامك والله ما عمرك تخيب. واخا بغيتي الناس كيسولوا انت فاش خدام؟ وما خدام ما خدام، عايش مع الشعب انايا، ما خدام ما خدام. واخا لي PC. واخا بغيتي لا يعني انت الماكلة واش كتشبع دغيا؟ باش كتبدا الاول قول لي. وانا خصني ناكل بزاف باش نشبع، لما كلتش بزاف ما نشبعش. واخا باش كتبدا؟ وانا قد نبدا اول حاجة طبسيل تاع التمر. طبسيل. خصني نضربو. الناس يهزوا تمر، انا خصني طبسيل. والحمد لله نشير الحوت، زرب الحوت، الفريت، السلاطه اللي جات نشير، والحمد لله ونشكره. واخا بغيتي شي كتروحوا المغاربة واش ما كضركش المعدة اخويا؟ انا عرفتي شنو اللي تيضرني في البلاد؟ هو الجيب. الجيب خا هو اللي تيضرني، ما تضرني حتى حاجة. الاستمار ديال الوالدين ما عمرك تخيب، وربي ديما مسهل عليك. يعني الناس اللي كيقول لك ما كتقدرش تاكل هادشي، تقدر ولا ما تقدرش؟ انا اللي شديته راه اللي تخاطر معايا راه والله تنعريه. شي انا بلا ما نهضر، انايا الناس الكبار، واحد الدري الله يسهل عليه طول لي العمر، عنده فيرما في بلي ملاي، حسن صواب، هذاك عرض عليا اللي غيعرض عليا بحال حسن صواب. دارك صواب. هاد حسن صواب الناس بلي ملاي ماني الفيرما اللي هذاك راه حط لي العجب. كول واخويا العجب تيحط لك نص حولي تيقول كولو، وفي الغدا نص حولي، في العشاء نص حولي، بحال عنده البقر. هذا الله مسهل عليه، علاش مرضي الوالدين؟ يعني الله يطول له العمر. ما مزيرهاش، شي اللي ما مزيرهاش تيعيش في هاد البلاد، اللي مزيرها الله مو ما يعيش. كليتي نص حولي؟ والحمد لله كنت نص حولي. ما كتنضغ ما كتنضغش كيف الطريقة باش كتقدر؟ عندي ليمون تحت ترى تنضغ، اويلي تتنضغ، عندي ليمون ترى كلشي تنضغ. منين هي وكل الصابون الوح صلاط يصلي. هذاك الناس وولاد بلي ملاي، هذا صواب حسن صواب، الله يسهل عليك ويطول لك العمر. ولد الناس اخويا كرموك، كليتي شربتي اللي قدرتي اللي بغيتي، وكلت وشربت والحمد لله وتنحمد الله وتنشكره، عايش مع ولاد الشعب. يعني اللي كيقول لك كيضرك الجوع في رمضان؟ ما كيضركش، ما تيضرني لا جوع لا والو. شي واحد الكلمة انا نقول لك، تسحرتي مزيان، تسحرتي مزيان تولي بخير مزيان. تبارك الله عليك ابو سيلا، فالجمهور اكيد كيبغيك وكيتبعك لان انت طريقه عفوية، والناس كيسولوك خصهم يشوفوك في رمضان، باغيين يشوفوك في رمضان ان شاء الله. فكيف؟